اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. هنعمل ان شاء الله الأكلة اللي ما يختلفش عليها الملايين، أكلة الكشري المصري بتاعنا بأسهل طريقة ان شاء الله. أول حاجة هنبدأ بيها حمص الشام أو الحلبسة. أنا كنت نقع الحمص حوالي ساعة، وكنت حاطة المية تغلي على النار. حطيت كده معلقة كبيرة من الثوم، وبصلاية صغيرة، ومعلقة كبيرة من الصلصة، وحوالي كده شوية طماطم ضربناهم كده حوالي نص شفشق كده زي ما انتوا شفتوا. آه هنسيبه بقى يستوي مع نفسه، ونروح بقى نبدأ بقى في الكشري بتاعنا. أول حاجة بتبدأي بيها البصل بتاع الكشري. هنحط كمية حلوة كده من الزيت، وهننزل طبعا بالبصل بتاعنا زي ما انت شفتي معايا كده لحد ما ياخد لون معاكي ذهبي. وقلبي كده من بره لجوه عشان الحروف هي اللي اللي على الحرف هو اللي بيحمر عن اللي في الوسط. زي ما انت شايفه كده خد معانا اللون الذهبي الجميل ده. هنشيله بقى ونصفيه من الزيت كويس جدا، وهنسيبه بقى تسيبيه في الهواء ينشف براحته عقبال ما تخلصي الكشري بتاعك. والزيت ده هنصفيه ونبدأ بقى نعمل بيه بقية الكشري بتاعنا. هنركن ده بقى نسيبه في الهواء، ونروح بقى على الصلصة بتاعتنا. هناخد برضو شوية من الزيت اللي احنا مصفينه مع بعض، وهننزل بمعلقة كبيرة كده من الثوم المفروم، وهنخليها تاخد لون ذهبي. بعد ما تاخد اللون الذهبي معايا، الذهبي الحلو، الذهبي فاتح كده مش غامق، هننزل عليه حوالي بشفشق كده ونص من الطماطم اللي ضربنا في الخلاط، ونسيبها تتسبك معانا كويس جدا. زي ما انت شايفة معايا كده اللون ده حلو قوي. هننزل بقى بالصلصة بتاعتنا الجميلة دي، ونركنها بقى على عين تانية، ونعمل بقى معانا الرز. انا طبعا الحلة دي اللي كنت بحمر فيها البصل، هاخد طبعا كمية من الزيت كده، وهنزل بالشعرية. بعد ما حمرت الشعرية معايا كده هنزل بالعدس. انا كنت طبعا نقع العدس زي ما انتوا شفتوا كده في اول الفيديو. كنت نقعاه برضو شوية ودلقت المية وغسلته كذا مرة، وهشوحه تشويحة حلوة قوي مع الشعرية زي ما انتوا شايفين كده. انا بحب احط العدس مع الشعرية، ممكن تسلقيه لوحده، يبقى الرز والشعرية مع بعض. بس العدس بيدي طعم حلو قوي قوي للرز. هنقلبهم برضو ونشوحهم تشويحة حلوة مع بعض. وهننزل بعد كده الكمية دي خدت معايا حوالي معلقة وربع من الملح، وعلى حسب الحياء بتاعك، ومعلقة من الكمون. وطبعا الرز البلدي بتاعنا المصري بياخد مرة وربع مية، يعني كوباية الرز بتاخد كوباية وربع مية. عفوا. هنرجع بقى للصلصة بتاعتنا. هنجيب شوية بصل من اللي احنا حمرناهم مع بعض، هنفرمهم فرمة حلوة كده، وننزل بيه على الصلصة. بعد ما اتسبكت معانا كده وبقت جميلة بالشكل ده، هتغلي غلوتين بس معاه. هنغليها كده غلوتين حلوين، ونحيقهم بقى ملح وفلفل اسود وكمون وكزبرة ناشفة. ماشي. هنروح بقى للشطة بتاعتنا. انا كنت مجففة رون شطة، ضربتها في المطحنة وحطيت شوية زيت وشوحتها معاه شوية كده. لو ما عندكيش معلقتين شطة كبار وتعمليهم زي ما انا عملت كده وتنزلي عليهم. طبعا انتوا زي ما انتوا شايفين كده تقيلة، فانا هخفها بمعلقة بمغرفة كبيرة كده من مية الحمص الشام بالشكل ده. وطبعا سلقت المكرونة يا جماعة، اي نوع مكرونة سباكيتي. انا عاملة سباكيتي وصغيرة، ممكن تحطي عليها قلم، مكرونة قلم او مكرونة مقصوصة. نوع المكرونة ده اللي انت بتتحكمي فيه. والرز زي ما انتوا شايفين كده الرزاية فاتحة زي ما انتوا شايفين، ما سودتش ولا حاجة. والصلصة بتاعتنا هي جميلة. والكشري يا جماعة بصي كان تحفة جدا، يعني هتعمليه هيجيب الشارع كله والجيران هيتلموا عليكي. هنفتح محل كشري بعد كده.
وبألف هنا وشفا يا رب بالمنظر الجميل ده. والحمص الشام بس بتحط عليه ملح وكمون وبس كده، وادي الشطة وادي الدقة، وبألف هنا وشفا يا رب.